أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حكمة بالغة فما تغني النذر. حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.